اول نظره لغرفتي. هلا كانوا عم يركبوها وما شفتها، قلت لاخر شيء بدي اشوفها وتاخذوا ال reaction انتو. ان شاء الله بعد شهر تقريبا لهالفيلا يا رب بصير عقدها باسمي، ادعوا لي. لا اقل 15 يوم. اقل يعني هيك تقريبا شي شهر. يلا بعدوا لي اشوف، بعدوا لي اشوف. 1 2. Wow. قتل صح؟ بدون هاي بس قتل. قتل محمود جيب يو، جيب سكة سريع. والله wow. مراية. بيت الاجواء. كثير wow. يا غرفتي ما احلاها. Wow صراحة. هلا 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 خلصوا تركيبة. لا حرجيهم هيك. غرفة أميرات، لا. هنيك okay. نبذة من التخت لحتى تحسوا بالجو اللي أنا عم بعمله. Okay 3 2. جو الأميرات، you know جو الأميرات. You know, you know what it is, you know. غرفتي حتكون غرفة أميرة، princess، فهمتوا هيك؟ حتى الثريات الثريات أميرة. Yes، حتى الثريات. حتى ورق الجدران كل شيء. اللي جديدة صح؟ لا المراية يلي لونها بالزاوية زرق. حد التلفزيون. Wow. يلي لونها بيج، ايه. بتجنن. ياي. خدها على أوضتك. هي على اوضتي، ايه. ايه هي ما بتلبق مع لون الغرفة، هي مراية ما بتلبق مع لون الغرفة، فرح ياخذها نوار. لا هني حطوها هدول الشباب. والله كان رح يروح. جبت هالشي، جبت ملكان عشان لبسه مثلا فساتين. اذا فستان بدي البسه على حفلة، على مناسبة، حطهم بالغرفة، اكويه، عطره. قولي لها كوني لشيرين غرفة فستانك princess. صار جاهز. يا فستان عرس شيرين صح صار جاهز اليوم، جهز، حيبعتوا لي اياه كمان اليوم. من لبنان، بس لسه ما من بنعرف لبنان. ال code dress. ايه ما بنعرف ال dress، ما بنعرف ال dress كويس. بس اكيد Wow. هذا اللون مو موجود اكيد، يعني مش يعني موجود ضمن الكود. لانه غريب. لانه غريب. لونه غريب. مستحيل يكون حاطط. Wow. حلو كثير، سقفه عالي هيك، سقفه قد ايه عالي. غرفتي اعلى شيء بالحياه، يعني طبعاً انا هاي بس غرفة هون نوم. وسقف بعيد. طبعا بس هاي غرفة نوم، ال dress room بده ايه 5 ايام. غرفة لبسي لسه بدها بعد، بس هي بس لوقت النوم، يعني غرفة النوم. ان شاء الله 15 يوم بصير عقدها باسم كثير بيسان. حلو. إن شاء الله يا رب. يعني مش ادعولي. تسليك توراق، كنا بدنا ناخذها اجار على فكرة. يا بس الله وفق. شو بكن شو بكن. الله وفق بالشراء يا رب، الحمد لله. ان شاء الله تكون عجبتكم المفاجأة. الحمد لله الحلم عم يتحقق، بلشنا بأول خطوات النجاح. رح تشوفوني بأول حفلة لإلي رح غني فيها أغانيي الخاصة. رح أطلع على ال stage قدام ناس جايين مشاني. Okay كتير فرحانة ومتحمسة، وما بعرف كتير هيك متلبكة، بدي أعمل أحلى شي بالحفلة بأحلى شي، فهمتوا شو قصدي؟ ككل شي، ككل شي. فالحمد لله ادعوا لي. في غنية جاي هلا كمان، رح تكون جاهزة وتنزل I think قبل الحفلة، فرح غني لكم اياها بالحفلة. وفي غنية تانية، في كتير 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 اشياء عم حضرها. هالسنة حتكون سنتنا، والغنية الجاي حتتصور مع شركة كبيرة هون بدبي. حيكون أول مرة بصور بدبي video clip، so هذا ال video clip حيكون بدبي مع شركة إخراج جدا قوية رح تعرفوها بعدين. وحيكون style أميرات، أميرة أيام زمان، عرفتوا؟ حتى الأغنية هيك ال mood يعني كتير كتير حتحبوها. Okay استنوا، في كمان غنية بعد هاي الغنية نار وشرار وإعصار، بتعرفوا يعني إعصار. فترقبوا كل شيء، وبحبكن. أي حدا حابب يحجز ticket لحفلتي هذا هو الرابط هون، فوتوا على ال link واحجزوا، وبشوفكن. بدي من الكل يجهز حاله بتاريخ 9/8 وين؟ بيروت. بيروت هول. جهزوا حالكم، الحفلة حتكون، اسألوا محمود أنا ما رح أحكي. حتطلع هاي النجمة تولع الجو والله. حتكون أفخم حفلة. جهزوا حالكم، أنا رح كون حاجز 10 تيكتات خلص. والله؟ ايه هيك صف كله محمودات بدهم يشجعوكي. فتعالوا على الحفلة وكلياتنا نشجع بي. Thank you. حتكون حفلة نار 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 شرار ودمار. كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن. كله تمام؟ عملت غرفة نوم. عم نركب غرفة النوم حاليا، فوق عم يركبوا غرفة النوم. عم خلصنا الصالون، خلصنا الصالون، ما رح صور لكم اياها. الصالون؟ No. صالون هذا. No. الصالون. يعني step by step، مش كله مع بعض. هذا bro. صالونا. صالون. صالونا. صالونا no، هذا مش صالونا، الواد الثاني صالونا. ها؟ صالونا واحد هذا ثاني. صالون لوديو. حلو، صالون لوديو. صالون لوديو bro. ايه لوديو. ما توقعت bro. ما توقعت ابدا، انا بعرف. اسمع كاندي كانت، اسمع كاندي كانت، لا كانت إيه، ليك ليك عم تطلع على البيانو، شوفوا. سعداني. اسمع، لا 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 لا، كانت، لا كانت، إيه، ليك ليك عم تطلع على البيانو، شوفوا. سعداني. قردة قردة نظامي بس صايرة. كبرت صارت مستقلة، وانا قردة قردة. فاسمع، لا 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 لا، عندي خطة، شو رأيك نشغل لها البيانو وهي تنقز وهي فوقه؟ okay؟ انت ام الحنونة. لا استنى استنى، ما بأذيها، هي مو أذى، هي مزحة مزحة. مأذية. مغلب مغلب. طب وين نشغله؟ استنى، يلا يلا حطها. okay خليها تمشي شوي. نعودها نعودها. نعودها انه على اساس امان. بسرعة بسرعة بسرعة. ليك ليك هيك عم تمشي. شلون بتخاف مني يا جماعة؟ على فكرة فيها تنط، ها؟ بس مشان baby baby وجو جو جو جو. يلا. لا مزحة هاد والله مغلب. ليك ليك هي ما بتحبني. ليه هي بتحب الشيطان، بتحب الشيطان. لا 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 استني استني، هلا الشريط. يلا يلا ميمي، استني، حطي حطي بالكهرباء، حطي. okay يلا استني، من هون من هون، on و off، هون او هون ما بعرف. معلش الصوت، استنى. استنى استنى، خافت خافت. ولا احساس ولا ضمير. يلا. حلوة. مبسوطة مبسوطة. اعطينا واحدة بديل. اعطينا. ما عاد بدها تتحرك، ليك عم تنزل نزول سقوط، شو؟ سقوط حر بدها تنزل. فهمت فهمت، ها. فهمت؟ ليك. شفتوا حتى قطة موسيقية طلعوا. الله الله راحت. ما عجبك؟ وين رحتي؟ ما عجبك الفيلم اللي عملناه؟ يعني ما عنا لك، فكرت حن اكشن ونضحك كثير وهيك. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم نعزف يا جماعة، ما حاحكي خطاي. شلون احسفها؟ لا استنى. لك أي وحدة؟ أحكي خطاي أحكي خطاي خطاي. هو رقصني. ما حاحكي خطاي. ليك لقيتها. ما حاحكي خطا، ما حاحكي خطا، ما حاحكي خطا. أعزف لكم معزوفتي الشهيرة. جاهزين؟ لا دقيقة. وطي الصوت عشان لو مزعج. يلا. وليه؟ يا ابو. غني غني انت، يلا نوال. نسم علينا الهوى من مفرق الوادي، يا هوى دخل الهوى على بلادي، خدني ولك يلي طاير بالهوى. بدي طبقة أوطى، بدي طبقة أوطى. عزفي لي طبقة أوطى يا عمري. لا هي أعلى. نفس الطبقة بس غير. يا هي ما تزعجيني. كاندي تعي، كاندي انت ليه يا جماعة أول ما اجت ما كانت كثير هادية كانت خجلانة. و cute، هلا صارت قردة. ليك ليك حطيها حطيها. ليش قردة؟ شوف حطيها بحضنك، شوف شلون بتنط. يا ايه وبعدين يعني بدي اعزف انا. طيب بدي اعزف صور، شو وضعك؟ معك. okay يلا. عم تزعل، عم تنزل ايدها، طلع. يلا يلا يلا. من مفرق الوادي يا هوى دخل الهوى، خدني على بلادي، يا هوى يا هوى يلي طاير بالهوى في منطورة أو صورة، خدني لعندك يا هوى بعد الشمس تحكي عن قلب ما تشكي تشكي تشكي، خدني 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 على شو خدني على بلادي. صار لي زمان ما عزفت. يلا تعي انت بتعملي الوجه وانا بعمل الصوت. يلا. انا الشيء الصعب اللي يلا. على okay يلا. يلا. يا جماعة في مفاجأة اليوم، رح تنزل، استنوا. يو يو اللي يو. متابعني على الانستغرام بيعرف. مفاجأة خطيرة. yes. راح تنزل ان شاء الله. ان شاء الله. تكون اول خطوة نجاح ان شاء الله. يلا. يلا انت اعملي الوجه وانا بعمل الصوت، يلا. okay. يلا. يا انا قطعت وانا عم اعمل وجهي دب، هلا بتطلع صورة السناب هيك. يلا 1 2 3. يلا. يلا. ما في. شو هاي؟ شو هاي؟ يلا دورك تعمل وش على الصوت. يلا. بعدين شو مطلع عليه؟ انت بعدين شو هالفلتر؟ يلا هاتوا اذا ما حابه. ايه. يلا. ايه. يلا. والله مو ظابط، ما له طيب دخل. يلا يلا اعملها مرة ثانية. okay يلا يلا. يلا. أوه. وين وين؟ أوه. عملت نفسك. أوه. لا دورك. يلا دوري. لا شو هالاوجاع؟ طب شو اعمل؟ صيحي. يلا. يلا دورك دورك دورك، والله لا اعمل فيك نفس الشيء. يلا. يا شرف. انت اللي يا مو انا، انا عملت يا فيك نفس ما عملت خلتيني يا. فيني. ايه. طب شيلي لي هالدين هالفلتر. يلا يلا دوري. يلا. ميت ميتة ميتة ميتة. متخيل النتيجة؟ أنا ليش أتخيل النتيجة؟ لا تخيل النتيجة، يلا. آخ يا الله. شو هذا؟ يلا دورك عيد، أنت، عيد، دورك. عيد، عيد. إيه. يلا. يلا. بايخة كثير طلع له. فكرت حتعمل شيء. يلا دورك. دوري. يلا. ليش حكي يعني؟ هيك حكي. شلون؟ حكي. يلا. يلا. شو؟ يا والله لعن ابوك ولك. لا ابوك هي ولك. حلوة الاخيرة ولك، انا عامله ولك. ايه هي أنا ولك. مخترعة ولك. المقصد ولك. طيب يلا دورك. يلا. هاي صبايا، كيفكن؟ بحبكن، في بحبكن. يلا عيد. هاي صبايا بحبكن. خلص خلص الترند يعني. خلصنا؟ السنة خلص الترند. يلا نحن ترند ثاني هلا، بنسوي. بنسوي لكم طف، نسوي ترند ثاني. يلا. يلا.